حكاية مقهى. تأليف وضاح عبد الرحمن. احتضن المساء الأجواء واندلق الظلام ليلون الأركان. كان ثمة رجل يسير في الشوارع بلا هدى، يبدو عليه الضياع والفتور، إذ أنه لا يكف عن الترنح والارتجاف مع كل خطوة يخطوها. وقد كان وجهه متعبا وشاحبا، وشعره أسود سوادا باهتا يكاد يميل للرمادي. مجرد شاب طائش ضل طريقه ولم يعرف له سبيلا. لم يعد لهذا المسكين سوى حقيبة ثقيلة يحملها بكتفه المجهد، ولم تفتأ تزيده تعبا على تعبه. إنه لم يلقها ويتخلص منها، لأنها كانت ملتحمة بأعضائه بقوة، والتخلص منها يعني التخلص من الحياة. راح هذا الرجل البائس يسير ويسير، ويتأمل المحلات المغلقة والأصوات المختفية، يتأمل السكون الذي عم المدينة منذ حلول الليل عليها، وكأن لليل هيبة خاصة تجبر سكانه على الصمت وعدم البوح وإثارة الضجة. ولكن أين هم السكان؟ لم يرى هذا الرجل أي أحد غيره طوال مسيره. ألعل الجميع نائم في هذا الوقت؟ وبينما هو يسير بحقيبته ويفكر في هذا وذاك، إذا به فجأة يتجمد مكانه، وكأن قوة خارقة حولته لتمثال. توقف جسده عن الحركة، وتوقفت عيناه عن الرمش. كانت أنظاره معلقة بما رآه في آخر الطريق. لقد رأى أضواء جذابة ومثيرة، أضواء يراها لأول مرة. نسي تعبه حينها، ونسي إجهاده وعجزه. لقد ركض بقوة ولهفة في اتجاهها. كان كل ما يفكر فيه هو تلك الأضواء التي رآها. من أين أتت يا ترى؟ توقف عن الركض وهو يلهث، ثم رفع عينيه مجددا ليجد تلك الأضواء لا تزال بعيدة عنه. عاد يركض مجددا ويركض، ولكن بلا فائدة. كانت تستمر في الابتعاد، كأنها تهرب منه، أو كأنه يرى مجرد سراب، أو كأن قوة لا تريده أن يصل إليها. كانت الأسباب عديدة، ولكن المعضلة واحدة: لماذا لا يمكنه الوصول للأضواء؟ تسلل اليأس إلى قلبه ليشغل حيزا أكبر من الدم، وشعر بالسخط والانهيار، فجثى على ركبتيه وصاح بدموع: يا الله، دعني أذوق السعادة لمرة واحدة، لماذا لا تحبني؟ وما إن فتح عينيه وأنهى بكاءه وسخطه، حتى رأى أمامه ذلك المقهى الجميل الذي يشع بالأضواء. رآه أمامه مباشرة، وكأنه أتى إليه، أو كأنه وصل له ركضا بدون أن يشعر، أو كأن سحرا ما حدث هنا. تعددت الاحتمالات، ولم يكن متأكدا سوى من شيء واحد، وهو أن الأضواء صارت أمامه. سحر المنظر عينيه وخطف قلبه، لأن رؤية الضوء في الليل لها مذاق خاص لا يضاهيه شيء. لم يضيع الرجل الكثير من الوقت. نهض واقترب من المقهى، ودفع الباب برفق ليدخل ويفاجأ برؤية هذا العدد الكبير من الناس. كان المقهى صغيرا في الخارج، ولكنه واسع من الداخل سعة الفضاء. كان هناك أعداد كبيرة من البشر الذين يتجولون هنا وهناك، وهم يحملون أطباقا فاخرة ومغطاة، كأنه مطعم وليس مقهى. والعجيب أنه لم تكن هناك أي طاولات سوى طاولة واحدة وكبيرة، يجلس عليها 3 رجال يتحدثون ويأكلون. كان هذا المنظر غريبا حقا. لاحظ أن جميع الموجودين يقومون بخدمة تلك الطاولة فقط، ويرتدون ذلك الزي الخاص بالنادل. شعر بالارتباك مما يراه. حاول أن يتحدث مع أحد هؤلاء الأشخاص العاملين، ولكنهم لم يكونوا يتفاعلون معه. كان الجميع يتجاهله وكأنه غير مرئي. شعر بالغثيان والسخط والغرابة في نفس الوقت. يتصرفون كأنهم صم بكم عمي. ماذا يجري؟ قرر أن يجرب الحديث مع أولئك الرجال الذين يجلسون في الطاولة، لأنه لاحظ أنهم طبيعيون أكثر. وما إن وصل إليهم حتى لاحظ بدلهم وأناقتهم عن قرب، ثم ألقى التحية عليهم قائلا: السلام عليكم، هل أنتم زبائن هنا؟ رد أحدهم وقد كان يجلس في المنتصف: وعليكم السلام، في الحقيقة لا، نحن مالكون مقهى. تعجب من هذا حتى ظن أنه يسخر منه، وعاد ليسأل: وأين الزبائن إذن؟ ضحك ثلاثتهم فجأة، وكأن سؤاله كان غريبا. ثم خاطبه من رد عليه في البداية: تفضل بالجلوس أولا يا سيد، وأخبرنا من أنت. شعر بالاستغراب من رد فعلهم،
لكنه لم يكن يملك شيئا أفضل لفعله، لهذا وافق على عرض رجل صاحب البدلة وجلس على إحدى الكراسي، ثم قال: أنا آدم، وأتيت إلى هنا لأرفه عن نفسي قليلا، ولكن جميع النادلين يتصرفون بغرابة، أليس هذا بمقهى؟ رد عليه صاحب البدلة: بلى، إنه مقهى، وجميع من تراهم حولك هم الزبائن في الحقيقة وليسوا النادلين. طغى عليه الاستغراب وشحب وجهه، ثم سأل: من تعني بالزبائن؟ أبه قائلا: ما قلت لك، كل من تراهم حولك هم الزبائن، إنهم يستمتعون بخدمتنا لدرجة أنهم يدفعون لأجل ذلك. ضحك ثلاثتهم مجددا بعد هذه الكلمات، وقد كان آدم لا يفهم شيئا، كان جالسا بينهم كالأطرش في الزفة، حتى أنه قرر النهوض لأنه ظن أنهم مجانين أو سكارى، ولكن ما إن هم بالمغادرة حتى أوقفه الرجل قائلا: توقف، لا تغادر، سأشرح لك كل شيء. فكر آدم قليلا ثم قرر أن يمنحهم فرصة، وعاد ليجلس مجددا ويستمع إليهم. فخاطبه الرجل قائلا: أنا أدعى ميتا فيسبوك، وهذان هما شقيقاي الصغيران إنستغرام وواتساب، ونحن مالكو هذا المقهى. شعر آدم بالتشويش قليلا، كان قد سمع بهذه الأسماء من قبل فالجميع يتداولها. عاد الرجل الذي يدعى فيسبوك ليقول: قد تستغرب من هذا الذي تراه، وأراهن لك أنه المقهى الوحيد في العالم تقريبا الذي يعمل فيه الزبائن. سأل آدم بحيرة: لماذا وكيف؟ رد عليه إنستغرام: إنهم يطهون لنا أفخر المأكولات، وفي المقابل نحن نمنحهم مخدرات من نوع خاص. شعر آدم بتعجب وصدمة وصاح: أنتم تتاجرون بالمخدرات؟ قال فيسبوك بتوتر من ردة فعله: لا تسئ الفهم، ليست مخدرات حقا، إنها فقط تفصلهم عن الواقع لبعض الوقت لا أكثر، وتجعلهم يمرحون ويستمتعون. في تلك اللحظة حضر أحد الزبائن وهو يحمل طبقا كبيرا ليضعه على الطاولة بدون أن يتفوه بكلمة. كان يضحك بهمس غريب، ولم تكن ضحكته لطيفة، كأنه مصاب بالحازوقة. أخذ آدم تلك النظارات التي يرتديها ويرتدونها جميعهم، كل من يعملون، ولكنه تعجب أكثر عندما رفع واتساب غطاء الطبق الكبير ولم يكن هناك أي طعام يذكر. كان عددا مهولا من الساعات، نعم تلك الساعات الميكانيكية المعروفة. الرجال الثلاثة أمامه بدأوا يأكلونها بنهم وجوع، وهذا ما جعله يرتعب. قال له فيسبوك وهو يأكل: كنت لأدعوك لتشاركنا الوجبة، ولكنك لا تأكل الساعات، صحيح؟ هز آدم رأسه بريبة وقال: هل أنتم جادون يا رفاق؟ ضحك إنستغرام ورد عليه: تأكيد، إننا نعشق التهام الوقت، هذا هو غذاؤنا المتعارف في الأسرة. ثم أردف على كلامه: كلما قدمت لنا ساعات أكثر، كلما جعلناك تمرح أكثر وأكثر، أعدك أنك ستستمتع إن انضممت إلينا. حرك آدم شفتيه بهمس: أستمتع؟ ابتسم فيسبوك بخبث وقال: سنمنحك نظارة واقع افتراضي VR، وستنسى حقيبتك الثقيلة وكل همومك. هل تريد أن تجرب لبعض الوقت فقط؟ صمت آدم لثواني. هل يعقل أني سأنسى كل همومي؟ هل سأنفصل عن واقعي؟ هل سيخف وزن حقيبتي؟ الحياة صعبة حقا، وأنا أريد شيئا يجعلني أنفصل عنها، شيء يجعلني لا أشعر بهذا التعب والضيق. وما الضير إن ضيعت بعض الدقائق من وقتي؟ هل أوافق على هذه الصفقة؟ تنهد بعد تفكير ثم قال بهدوء وهو يبتسم: أشكركم، ولكن علي المغادرة الآن، سأضطر لرفض هذا العرض. حينها نهض ثلاثتهم فجأة وقد اتسعت أعينهم وابتساماتهم بشكل مرعب ومريب، وقال له فيسبوك: إلى أين يا صديقي؟ لن تخرج بهذه السهولة. ارتعب آدم وشعر أن قلبه تفتت تماما من الخوف. ما الذي يجري؟ عاد فيسبوك ليخاطبه: عليك أن تدفع لنا الوقت الذي ضاع ونحن نشرح لك، عليك أن تدفعه. فجأة التف حوله جميع من في المقهى وبدأوا يقتربون منه كالزومبي وهم يرددون بصوت واحد: تيك توك تيك توك تيك توك. صرخ بهلع
وركض محاولا أن يتجنبهم، ولكن عددهم كان كبيرا. لقد كانوا مرعبين للغاية. بدأ يركض ويركض بسرعة ومناورة، ولكن هذا لم ينفعه. حاصروه جميعهم عند أحد الجدران. توقف يلهث باستسلام وظن أنها النهاية، ليضغط بلا قصد على زر كان بجانبه ويطفأ كل شيء. فيسبوك وإنستغرام وواتساب أغمي عليهم تماما. أما جميع الحاضرين فقد خلعوا نظاراتهم وهم يستغربون ما يحدث معهم. وأين هم؟ لقد تم إطفاء الإنترنت. لم يقف آدم طويلا، بل ركض حالا وخرج من المقهى بسرعة، وظل يركض حتى ابتعد عنه. ظل يركض بحقيبته الثقيلة وساعات حياته. قد ارتعب من فكرة أن يضحي بوقته وينفصل عن الواقع. لقد ارتعب من فكرة الطاعات المزمن. توقف عن الركض ووجد نفسه في صحراء خاوية. لقد منحه الخوف قوة وسرعة حتى وصل لهذا المكان المنقطع. رفع عينيه للأعلى وأخذ يتأمل النجوم والقمر، ثم أدرك أن هذه هي الأضواء الحقيقية.